Arc-en-ciel. Arc-en-ciel, chaque dimanche, actualité, culture, économie, société et animation festive. Avec Abdelatif Arc-en-ciel, la chronique. Arc-en-ciel Info. Monsieur, nous sommes heureux d'être en ligne avec Madame Souad Asbaï. Ahlan wa sahlan. Hélène, bon ramadan à tout le monde. Bah écoutez, merci infiniment. Bienvenue dans l'émission Arc-en-ciel sur Radio Pluriel. Il faut bien préciser à notre auditoire, on parle avec une dame, j'ose dire une dame de fer par rapport à l'Italie, parce que c'est quand même une ex-élue marocaine, députée marocaine en Italie. On va parler arabe ou bien français, madame, comme vous le souhaitez. Mais en tout cas, votre témoignage, il est fort intéressant vu que vous exprimerez, vous m'avez exprimé déjà par téléphone, et c'est l'objet du communiqué, vous exprimerez votre ras-le-bol, quand même, en tant qu'ex-élue italienne, contre ce qu'on appelle la diplomatie politique marocaine en Italie. La question qui s'impose, madame, qu'est-ce que c'est que la diplomatie politique marocaine en Italie? Je vais un peu résumer, enfin, ma situation. Je suis la première femme d'origine marocaine qui a été élue dans l'histoire italienne à la Chambre des députés et même président, secrétaire général de la Commission Affaires constitutionnelles. Mmh. Ça, c'est un petit détail. Je vous en prie. Ras-le-bol, oui. Ras-le-bol, oui. Parce que nous, on a vraiment eu de gros problèmes. Je vais parler avec vous. Bonjour. La même chose. On a eu vraiment une situation dramatique. Nous, on a eu la chance, depuis tant. Moi, je vis en Italie depuis 38 ans. 38 ans, c'est pas peu. Et on a eu vraiment des excellents ambassadeurs. On a eu ce petit qui nous a transmis vraiment l'élégance, comment être élégant devant tout le monde, comment se comporter, enfin beaucoup de choses. On a eu monsieur Mekouaz qui nous a transmis la linguistique. Et la littérature aussi, la linguistique. Il faut parler italien, il faut rentrer dans la politique italienne. Il nous a vraiment encouragés, tous les 5 ans, il nous a vraiment encouragés pour rentrer, faire part de la société italienne, économique, sociale et politique. On a eu Monsieur Badou, l'ambassadeur Badou, qui a été vraiment exceptionnel. Lui vraiment, il nous a transmis la philosophie. Et on a un centre à Verrouet, c'est lui qui l'a nommé. À Verrouet, c'est un grand centre culturel, le seul centre culturel en Italie, du Maroc. Et on a fait beaucoup de choses. Vraiment, on a eu de la chance d'avoir vraiment. Et pourquoi et qu'est-ce qui s'est passé après ces ambassadeurs qui ont fait un bon boulot? Le départ de Monsieur Badou, on a eu notre ambassadeur. Je peux rien dire sur sa préparation, ex-ministre, rien à dire. Mais on a eu de gros problèmes, même de communication aussi. On a rien. On est arrêté à Monsieur Badou, parce qu'on n'a rien fait depuis le temps. On est discriminé devant les politiciens italiens. On est discriminé. Ah non, les Marocains ici, ils sont pas reconnus par le Maroc. Qui dit ça, madame? L'ambassadeur Hassan Abouayoub. S'il vous plaît. Donc oui. Vous dites que Monsieur l'ambassadeur Hassan Abouayoub dit aux autorités italiennes comme quoi vous n'êtes pas en Italie. Tous les Marocains. Ils ne sont pas reconnus par le Maroc.
صحاب الطاليان ها جو لو دي اون تفضلي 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 حنا غير دوك صحاب ديال صحاب الطاليان واش عندهم واش عندهم صحاب الطاليان شنو هو شي خاصيه اللي عندهم صحاب الطاليان حنا ديما كنا محطوطين فواحد الدرجه قبل كنا شويه عاليه من بعد الوصول تاع ابو ايوب لا كوميونيتي وقفات ولكن سمحي لي الله يخليك باش نكون واضحين تنشوفوا جمعيات اخرى تيستقبلهم السفير تيمشي عندهم السفير في تورينا وفي دوطخ باش نكون واضحين اذا هاد الحمله اللي تدخل انت بانها شامله ماشي شامله يعني مخصصه لواحد النوع من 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 الجاليه ماشي ديال الجاليه كامله جو بو ريبوندغ alors quand on est député enfin il y a un problème même je sais pas quoi on doit être inférieur hein, on doit pas être des personnalités et en Italie on a des grands professeurs universitaires on a des journalistes on a des écrivains mais ils sont pas voilà même ils sont pas entendus الجمعيات الاخرين اللي قريب السفير في الجمعيه ديالو هو منين جا لهنا دار جمعيه دار فيدراليه وفيدريه ديالو ماشي ديال الجاليه هو كيفاش كيفاش ديالو ديالو هو اللي حلها ملكيه ديالو هو اللي حلها مع اصحابو حل فيدراليه جمع اصحابو وتما فين كيديروا اي حاجه وصلت من المغرب كيديرها غير مع اصحابو حنا عمرنا ما درنا شي حاجه هادي دوبوي 9 ans حتى حاجه وقفت كلشي وقفت دابا انت منتخبه يعني وي. يعني راه عندك واحد الدور بناء بالنسبه لتلميع صوره المغرب بالمجر الا ديرونجي اي بوركو الا ديرونجي اي اون دو با اتر سوبيريور ا لامباسادور enfin dans un pays étranger ça ça c'est on l'a entendu on l'a senti hein on a été c'est-à-dire sentir يعني عطينا الله يخليك بالتوضيح marginalisé totalement Moi, je m'occupe même d'une association des femmes. On ne l'a jamais plus vu. La première fois, quand il est arrivé, d'accord, la baisse. Mais on est les... On a le wahidin, il y a une jumeïa ma'tarfa beha, Italia. Jumeïa t'l'khoïn, t'ahed ma ma'tarfa beha. Andhoum au moins une association vive, une association, un centre où on peut y aller avec une adresse, avec un numéro de téléphone, avec son... sa comptabilité et tout. Mais lui, il a ouvert une fédération des amis et c'est tout. Ils ont fait beaucoup de choses, mais ça, c'est pas un problème. Hein. Pas, il peut faire ce qu'il veut. Bon, c'est un mgharba, comme ils disent, ils disent, ils disent, ils disent. Oui, oui, oui. Et moi, je pense qu'un mgharba, on est un mgharba. Oui, oui. On est mgharba. هما مغاربه وحنا مغاربه دونك على الاساس على حسب ما فهمت من الكلام ديالك بانك انتيا والمجموعه اللي من وراك راه ناس كثار على حسب ما تيقول كما كان كانت قالت السيد ادريس فرحان باش نكون واضحين وقال شحال من خطره هو ان هناك واحد اقصاء ممنهج ضد واحد المجموعه من الجاليه المغربيه فوالا دابا الله يخليك الا بغيتي تعطينا هادشي في بعض النقاط سمعني نقول لك عفاك باش الناس يعرفوا دو كوا يساجي النقاط اللي تتخلاتكم مارجيناليزي فوالا مارجيناليزي حيت اي حاجه كنديروها كنعرضوا على السفاره ما كيجينا حتى شي واحد وماشي غير حتى القنصليه جوج مرات ولا ثلاثه اللي هو السفير كيقول لهم ما يمشيوش لعنا ما يجيوش شكون تيقول لكم بان السفير تيقول لهم ما تمشيوش ايوا وصلتنا لا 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 خلي الله يخليك عندي اون ليتر بلوس كون ليتر alors l'université ديال لا بلو غراند université de Naples ديال l'orientalisme درنا معاهم ان بروجي دو ترافاي سور الكرافالا و تو هو صيفط لهم رساله انا نصيفطها لك في واتساب لا ماشي مشكل اعطيني المشكل هالك اللي قال ليهم علاش عدرتوا مع هذيك الجمعيه وحنا ما كنعترفوش بديك الجمعيات وحنا ما كنداروش مع ذوك الجمعيه حنا كيحط وهذا جمعيه هذه لونيفرسيتي ايطاليان صيفطتها لينا قالت لك ها هو المشكل اش المشكل عندكم مع السفاره حنا ما عندنا مشكل مع السفاره حنا ما عندنا مشكل مع السفير اللي ما كيحملش الناس الجاليه
هذا هو المشكل ديالو ولكن البوليتيك ديالو ما جاش يدير اوطون كو سافير لا بوليتيك لا دبلوماسيه بوليتيزي حنا ما باغينها اشنا هي الدبلوماسيه بوليتيزي ديال السيد السفير Ouais, politisé parce qu'il a son parti, il est intéressé à son parti, pas que de son parti. Il a de parti au Maroc, on veut de parti là où on peut voter. Maintenant qu'on vote pas, nous on fait notre politique avec l'autorité italienne, avec la société italienne, on est des Italiens, et on fait notre politique avec les Italiens. Ça c'est normal. On a la Bretagne qui nous présente le Maghreb, on a la Bretagne qui nous présente. إلا بغيت نفوتي على شي بوليتيسيان ما عنديش الحق انا نفوتي على ان بوليتيسيان في ايطاليا حتى بنغلاديش عندهم سفاره فين كيمشيو فوتو على بلادهم حنا ما عندناش الحق نفوتيو هذا ينوزا فريمون لكن ولكن اسمح لي الله يخليك كما يقولوا قول عليا وهضر عليا دابا هذا القرار ديال الفوت ماشي ديال السفير لا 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 باش كون واضحين انا معك ما عندكش كلمه انا معك غير السؤال اللي بغيت حتى ما كملتش الجمله ديالي وي السفير الي بوغيان ولكني على علمك بان سي سا بوليتيك اتونسيون اي سي سا بوليتيك اي سي سا بوليتيك سي كوا سا بوليتيك سي كوا سا اعطينا امثله هي عندو البارتي ديالو شنو هي البارتي بوليتيك شنو هي البارتي بوليتيك ديال بارتي سي ان بارتي بوليتيك هو ماشي غير جا ولا اي شنو الاسم ديالها هاد بارتي بوليتيك الاسم ديالها راه كتعرفوه شنو هو لا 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 الله يخليك ما تقولش نعرفوه دابا انت تقول بانه في لا بوليتيك بارابور ان بارتي بوليتيك On a fait même pas lui faire la publicité à monsieur. Ah non, il n'y a pas de publicité. Elle n'aura pas. Sachez-le. Il a sa politique. Tout le monde sait le Maghreb. Tout le monde sait. Mais ça, ce n'est pas ça le problème. Attention. Le problème, c'est que les Marocains ont de gros problèmes en Italie. C'est Madame Sbahi, c'est l'autre, c'est l'association telle que telle. Ils ont jamais rien fait pour la communauté. Ça, c'est le gros problème. Quel mot tu as dit? Ah, c'est Madame Sbahi. Ah, quel مشكل? Madame Sbahi. L'oraki. Ah, c'est Madame. Elle est séfara. Elle est stafir. Mais tu parles. Elle est stafir. Mais tu parles. Mais c'est une fille. Chahar ou Yemita. Normalement, qu'on met chez Italien dans le Maghreb, qu'on a 24 heures notre ruine dans le Maghreb. هنا كيموت مغربي تحلمت والو حاشا كلب الوغ سي با نورمال ولكن واحد السؤال تي لزم راسو سؤال بسيط ما كاينش السفير من قبل الجاليه هناك وزير ديال الجاليه وهناك مجلس ديال الجاليه اين هم هاد اسمحي لي الله يخليك باش تكونوا واضحين هاد الناس هاد دابا غادي نهضروا عليهم حتى هما هاد الناس هادو واش عمرهم اتصلوا بكم احنا منين كانوا السفراء الاخرين كلشي كان يتصل بينا منين جا الحسن ابو ايوب ما بقى اتصل بينا حتى شي واحد ملي جا حسن ابو ايوب اي أيوة. وزير الجاليه ما عمره اتصل بكم ما عمر دازوا عندنا الوزاره كلهم في السونتر كولتورال ديالنا كلهم الوزاره جا من مزوار من نبي من عبد الله كلهم جاوا لعنا سلموا علينا شافوا الجمعيه شافوا في كيفاش كنخدموا كلشي منين جا السفير ابو حسن ابو ايوب ما عمر حتى شي واحد ما جا دق علينا ولا هو كيقول لهم ما كاينينش في الجمعيات ولكن واش انتم اتصلتوا بالوزارات والمجلس واش اتصلتوا بالوزاره الجاليه ومجلس الجاليه السي عبد الله مثلا نرجعوا للوضوح مع السي عبد الله بوسوف ولا مع الوزير اللي كاين دابا السي عبد الله بن عتيق جل عدام اللي كان السفير حسن سميتو مكوار منين كان ماشي منين كان مكوار منين كان السفير الاخر كان جل عجاول عندنا وي جاو لعنا شافوا جمعيات وداروا معكم شي حاجه ملي جاوا عندكم والان بلا والو لا احنا ما عمر حتى شي حد ما دار معنا شي حاجه وعلاش؟ احنا بوحدنا وعلاش؟ ما عرفت علاش كيديروا مع شي وحدين اخرين شي حاجه ما عرفت وين الناس راه لا غادي نهضروا بالوضوح حتى انا ماشي بالدليل ماشي تنصنعوه كاينه عمليه تويزه اللي دارت قنبله في هولندا كاينه هنايا في باريس عطى الله لي زاسوسياسيون اللي ربنا خلقت انا وتيعجبهم اموال طائله لا ما كاين لا اموال وبشاهد واثبات وكاين بزاف ديال اذا علاش انتم مقصيين
علاش نتوما مصريين؟ احنا عمر احنا اول احنا الاولين اللي حلوا ان سنتر كبير في حل سنتر كولتوريل اغاب عندكم في فرنسا. عندنا الناس كيجوا غير الوزراء ايطاليين كلهم كيجوا لعنا لي سيناتور لي ديبوتي كلشي. يلا هاد لا سيمين درنا دي رونكونتر افيك دو 3 سيناتور اي دي ديبوتي معروفين ومعترفين بينا. دابا المغرب ما معترف بينا حتى واحد. الله يخليك الله يخليك. انا ما تنهضرش دابا على الاعتراف الايطالي. هذا ايطاليا. انا ساكنه في ايطاليا ما ساكنه. ملي تقولي لا ما فهمتينيش. لا لا لا, لا, لا اسمعي الله يخليك شنقول لك. اسمعي شنقول. قلت لك انا ما تنهضرش على الاعتراف ديال الدول الاقامه. تسمعي دابا الكلام ديالي. ايطاليا ولا هولندا ولا فرنسا ولا اللي بغيتي ما تنهضرش على هادشي. انا هادشي هادشي جاري به العمل عدد الناس اللي عمر لهم الدار باش نكونوا واضحين. دابا المشكل اللي مطروح ماشي هو هذا, هو انك انت تشكي بان المؤسسات المغربيه اللي يعني اللي واقفه على هذه القضيه ديال الجاليه ما قيباش بالواجب ديالها, ما تعترف بكمش, ما دارت معكم حتى شي حاجه. عمرنا ما شفنا حتى شي واحد. وعلاش اش تقولي لها؟ اش غتقولي؟ عمرنا ما شفنا من هذا المنبر. لا لا من هذا المنبر الله يخليك. من هذا المنبر على بالنا بانهم مجموعه ديال الطاقات للاستماع. وهذا الشيء راه غادي يتزاد بقوه لان شرح ملح الناس كلها تعرف واش يطرى ليه. هذا الشيء خاصو يكون واضح. اش تقولي لا وزير الجاليه بن عتيق ولا سي عبد الله بوسوف كاتب العام ديال مجلس الجاليه كايطاليا مغربيه اللي عندها جمعيه وتتشوف مجموعه ديال الجمعيات عايشين في محنه ولا روحه في من تنادي. هذه 9 سنين عطينا 45 بيت المغاربه اللي ما كانش عندهم فين يمشيو. اي انا معاك 45. انا اونفا كندير لا بوليتيك ايطاليان, ما كنديش هذيك في المغرب, ما كنديش لا بوليتيك. بوسوف جا عندنا ملي كان سافر لاخر, جا شافنا وفرح وكل شيء. اما هذه 9 سنين ما جا. شنو هو الطلب؟ شنو هو الطلب؟ شنو هو الطلب؟ الله يخليك. انا تنسول فيك تنقول لك ما وصلتنا حتى شي رساله باش حتى في العيد العرش ديال سيدنا ما كيعرضوش علينا, كيعرضوا على الناس اخرين, كيعرضوا ما كيعرضوش على الجمعيات المغربيه. الطلب ديالي شنو هو الطلب ديالي؟ اييه هذا هو اللي تنسول فيه. انت يمشي هاد السفير باسكو اون اون بو بلو. دابا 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 السفير دابا السفير ربما سالت المهمه ديالو. عارفه واش باقى الوزاره كاع ديال الجاليه خاصهم يجيو لهنايا يحلوا ان دوسي. بغيت ان دوسي تحل على السيده اللي ماتت عندنا هنايا في ايطاليا وما عارف حتى واحد ما عارف باش ماتت. علاش السيده تبقى ميته شهر وهي ميته وتحد حتى شي واحد ما يدق على البروكيور ويقول لي شوف الله يرحم باكم عطيونا الاوراق الورق ديال السيده باش ماتت بغينا نعرفوا علاش مينيموم. ولكن راه ما كاينش غير الموتى. لا لا راه كاين هنا جمعيه. سمعيني نقول لك. سمعي الله يخليك. سمعي الله يخليك. دابا حنا عندنا حنا عندنا اقدميه هنا في فرنسا فهمتيني بالنسبه للجاليه. حنا واسمعي نطيح فيكم ولا شي حاجه. لا ما لا لا بروميير جينيراسيون اسمح لي. حنا لا بروميير جينيراسيون وصلنا للبارلمان. فرنسا لا ترويزيام بوتيتر. حنا لا بروميير جينيراسيون وصلنا للبارلمان اي اوستي. لا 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 سعاد. لا لا سعاد سمعي الله. الوغ كي ديرونج كيلكان جوستومون دابا خليني نتكلم الله يخليك. انا معاك انا فاهمه معاك. لا لا مازال ما فهمتينيش. ملي قلت لك الجاليه المغربيه الموجوده بفرنسا عندها تاريخ غيت نوصل لك الرساله بان هناك مساعدات ماديه ومعنويه من الطراز العالي لهذه الجاليه الموجوده لا هنا ولا بلجيكا ولا هولندا ولا الالمان. تفهمنا؟ السؤال اللي بغيت كنفسر لك انت وانت مشيتي بعيد بجهه اخرى هو انه لماذا اقصيت الجاليه الايطاليه؟ لان لا باش نوصيك نصح لوجه الله لهذه المواضيع هي مواضيع صعبه. الا ما كنتيش عارف الدوسي ديالك بالتمام والكمام راه غادي ما يعقل عليك حتى شي واحد. داكشي ما يعقل علينا حتى شي واحد. اذا تسول ما عاقليش علينا ديجا. وعلاش ما يعقلوش عليكم؟ علاش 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 يعني ديسكريميناسيون؟ ما عرفتش علاش. وعلاش ديسكريميناسيون؟ علاش علاش ما تعيطش للوزير وتهضر معاه هنايا يجي ويهضر ويجاوب؟ استدعيناهم حنا في هذه الاذاعه. استدعيناهم في هذه الاذاعه لا بنعتيق براه تسمع ولا ما بغاوش. قلنا لهم دوزوا في هذا البرنامج. قال لك لا ما ندوزوش. علاش؟ قال لك ما نقدروش نديروا مواجهه مع الجاليه. علاش؟
ايوا علاش انا جالي تكون مع الجاليه اذا ما... يجيو بعدا غير يشوفوا اش واقع هنايا يجيو يشوفوا اش واقع هنا حنا سيدنا قال لك حنا هما السفراء ديال البلاد داكوغ وني السفراء ديال البلاد بوحدنا راه سي با فاسيل منين كيديروا لك بويكوتاج تو لي جوغ اي حاجه درتيها كيهضر مع الناس يقول لهم لا هذوك ما معترفش فيهم المغرب ما معترفش اش درنا حنا تيروريست باش ما معترفش فينا المغرب اش درنا قتلنا شي واحد ما دار حتى شي حاجه باش ما معترفش لينا المغرب انا بغيت غير لا بروميير فوا اللي كنهضر مع ان جورنال ولا جورناليست ماروكان فرونسي ما كنهضر غير مع لي ايطاليان اي تو مرحبا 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 ما بغاش كاع ندخل في واحد لا بوليتيك لي اوكي قولوا لينا بنتوما حنا ما معترفينش بكم كلكم داكوغ هذيك الساعه نمشيو بوحدنا اما ماشي تسمي عليا بين انا اوبليجي لا انتوما جمعيات خصكم تحركوا نهار اللي يكونوا المشاكل حنا الاولين خصهم يعيطوا لينا داكوغ ونهار اللي ما كيكونوش المشاكل ونهار اللي كيكونوا تمويلات وداك الشيء كيمشيو عند صحابهم ايوا عرفتي غادي عرفتي غادي دير لا مرحبا بك ان شاء الله من بعد العيد ميرسي يا خويا غتكوني هذيك الساعه فاطره وتكون الامور مقاده لينا كاملين حنايا فوالا وهذيك الساعه ان شاء الله نهضروا هذا الموضوع لان غادي نخصوا واحد الحلقات قويه بالنسبه للجاليه الايطاليه لان هذا امر ولا خطير شويه لان المره الفايته كان التدخل ديال السي بحر الدين على مشكل ديال اموات المسلمين ونطلب الله تعالى وقال الرساله وصلات الرساله وصلات على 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 الترافيك دورغان اللي كان هضرنا عليه واش هاد القضيه لحقات ولا ما لحقاتش نعم الترافيك دو بروستيتيوسيون دي فام ماروكان كي كيجيبوهم بلا ايوا هاد هاد المواضيع كلها كيجيبوهم لهنايا وكيمشيو يديروا لا بروستيتيوسيون à haut niveau. Il n'y a pas d'autre niveau pour la prostitution, il n'y a pas d'autre niveau. On va les députés, on va les avocats italiens, on va les... C'est bien que je suis comme une atrophée. Eh bien, écoute, marhaba, marhaba. Sur une situation. Marhaba. Il faut des machakils de l'Nissa. Il y a des machakils kibira. Il y a des machakils de la doula, d'abord, il n'y a pas de gouvernement. C'est normal, c'est normal. C'est normal. C'est normal. C'est normal. C'est normal. C'est احنا دابا مضاربين غوس باغول مع ايطاليين ومضاربين مع المغاربه اللي ما معترفينش بينا الوغ حنا اوني ابوليد نقولوها اوكي ما عندنا بلاد قولوها لينا باسكو سي با نورمال سي با نورمال ان امباسادور بعدا المشاكل عمرو ما حلينا المشاكل حنا كيدير لينا المشاكل ايبا شوف الله يخليك مدام سعاد الوقت ديالي راه والحق لان صافي راه ان شاء الله من بعد العيد نعم كنقول لك واحد على سي فرحان حنا كلنا معاه على داك الشيء اللي وقع عليه حنا كلنا معاه سي ان جورناليست ماروكان كي ا يو فريمون ان غرو بروبليم مع ان غراند اكسيدون حنا غادي الدعوه ديالنا راه غادي تمشي القدام وغادي نشوفوها مع les autorités italiennes parce que c'est pas normal un journaliste marocain qui vient agressé par par quelqu'un enfin on sait pas encore qui c'est inchallah شكرا جزيلا مدام سعاد اسماعيل et à très bientôt وكيسلموا عليكم كلكم هنايا بارك الله فيك لالا شكرا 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 تحيه صديقه وعشر مبروكه للجميع الجاليه الايطاليه مع السلامه لالا مع السلامه ميرسي يا سيدي حسن الله عنك Arc-en-ciel. Arc-en-ciel, chaque dimanche, actualité, culture, économie, société et animation festive. Avec Abdelatif Arc-en-Ciel, la chronique. Arc-en-Ciel Info. Arc-en-Ciel, animation festive.